واش عرفتوا شحال راه ديال الخضره؟ الله يسمح لي، الله يسمح لي، الله يسمح لي، داكشي كثير، ولكن زعما ما كانش عن قصد، يعني انا بغيت نخسر. ميكا الاولى، ميكا الثانيه، والاخرى حتى هي. كان شي dessert هنايا ما صبرش ليا بزاف، الله يسمح لينا بصافي. والله هذا السمن. عرفتي شحال ديال الخضرة خسرت وال dessert؟ عرفتي داكشي اللي ما كيصبرش، القرعه، داكشي اللي اللوبيا منقيه خسرت. السلام عليكم احبابي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم هاد la vidéo في اتم الصحة والعافيه. غبت عليكم هاد الايام والصراحة حسيت بالغياب حتى على داري، لانني ما كنتش كنبات فيها وما كنتش معمراها، وهذا الشيء خلاها مهملة شوية، وحتى الثلاجة ما بقاتش منظمة، وداك الشيء اللي خليته كيف ما خليته زعما كيف ما لقيته. تابعني بزاف ديال الحوايج ومجموع عليا بزاف ديال الروينه وبزاف ديال التنظيم وشحال من حاجة تجمعت عليا، ولكن خاصني نوض زعما لهاد الشيء بواحد الطاقة وواحد الجهد، وانا كنحس براسي بانني متعبة ومرهقه، لانني ما كنتش مسافرة ولا كنفوج ولا شي حاجة. كنت هاد الايام في دار العزو، لان فقدت واحد الانسانة عزيزه عليا، جدتي الله يرحمها ويوسع عليها دقه القبر يا رب، توفات. وانتم عارفين الانسان منين كيموت، من مورا الموت شنو كيكون؟ كيكون العزو، كيكون الوقيف، كيكون الشقا، كتكون تماره، الناس اللي كيجيو كيعزيو كيجيو كثار، ما كيجيش واحد بواحد، انتم هادشي عارفينه. المهم الله يسر الامور، الله يصوب، الله يعطيني الطاقة والجهد والقوه باش نقدر نوقف ونجمع حتى انا ونجمع داري ونرجع للنظام اللي كنت فيه من قبل بشوي بشوي. النهار اللي كاين انا في داري كيصادف يوم الاحد، اليوم الاسبوعي ديال السوق ديال الخضرة وديال المهم السوق الاسبوعي اللي كيعمر من السمانه للسمانه. ففكرت قلت يا ربي يا ربي الا قدرت وشاط لي شوية الوقت نخرج نخطف هكايا خضيره وشوية ديال ال dessert ونتقدى في السوق ونرجع، لحقاش الثلاجة خصها واحد الفركه. ما نعاودش لكم لانني فاش كنت في الدار كيف قلت لكم راه مده طويلة هادي غبت. فاش كنت في الدار راكم عارفين بان كيخزن الاكل، كيحط فيها الفواكه، والفواكه ما كيبقاوش بزاف مده طويلة في الثلاجة، يعني شحال من حاجة فسدات، شحال من حاجة خسرت، خاص داكشي يترمى وخاص الثلاجة تغسل من جديد وتنقى وتنظم، ودوك السوبيرات يخواو ويتغسلوا ويتنشفوا، ونعاود ندير فيهم ثاني خضيره وداكشي. المهم تعاود تنظم من جديد. انا كنقول يا ربي شات ليا غير شوية ديال الوقت نقدر نهز ال chariot ديالي ونمشي نخطف خضيره هكا في السوق وشوية ديال ال dessert وهذا ونرجع في حالاتي. ولكن باش ما نزيدش نحس بالتعب اكثر والارهاق اكثر، وانايا اصلا مرهقة، غتسمعوا غير الصوت ديالي غادي تحسوا بيا. خاصني اول حاجة نديرها قبل ما نهز ال chariot ديالي ونخرج نمشي نتقدى في السوق، اول حاجة خاصني نديرها هي انني نغسل الثلاجة، لانكم ملي كتخرجوا كتمشيو تتقداو الخضرة ولا كتجيبوا شي حاجة وكترجعوا كتلقاو الثلاجة مازال ما تغسلات، راكم عرفتي واش كتحسوا. اصلا السوق كيعيي، التقضيه كتعيي، ملي غادي تجي وتلقاو الثلاجة ما مغسولاش غادي تزيدوا تعيوا وتقدروا تخلوا داكشي ويجيكم نعاس ولا تهدوا ولا شي حاجة. اول حاجة غنديرها هي انني غنغسل الثلاجة وغادي نهز ال chariot ديالي وغنمشي نتقدى خضيره. حتى الا جيت عيانه الحمد لله غنشوف ثلاجتي نقية، غنتحمس، غنوض غنظم حتى انا ديك الخضيره وغنقادها في الثلاجة. المهم خليكم معايا في هاد la vidéo. الحمد لله ربي وفقني لهاد التقضيه ديال السوق من بعد ما غسلت الثلاجة بطبيعة الحال ومسحتها وغسلت هذاك الشيء اللي فيها، دوك السوبيرات، البواطات، خويت كلشي، رميت كلشي، شحال من حاجة لقيتها فسدت ليا. المهم السوق هذا السوق الاسبوعي كيكون زوين بزاف، الخضرة جديدة، كتلقاوها باقا طرية، يلاه جايبينها من الفيرمات، كلشي زوين، كلشي جديد، حتى حاجة ما كتلقاوها ماشي هي هذيك، حتى من القطنيه كاينه، كلشي في السوق زوين. هذا السوق تيكون فيه حتى الحوت، وانا وزهري وشنو نلقى، نقدر نلقى شي حاجة. ولكن انتم ال cornichon زوين كيجي في ال salade، انا كيعجبني مخلاك، ما عمرني ذقته. نعم حبيبي مليحة، راه مليحة، هاك شد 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 صافي شكرا. حلي حلي مسكين وصغيور ويا ربي الحبيب، وكيبيع الميكا، كيبيع الملحة، كسبيوش كيبيع. خرجي 5 دراهم. عاوتاني. 10 دراهم ديال اللي عطاني با ما خسرهاش. ناري انت على صافي واش كنضحك. جبدي جبدي، هاكي هزي 5 دراهم. يلا زيتي. صمان با صمان 700 زوين. الفراك الميلنا 10 دراهم، 10 دراهم كاملة، 40 درهم الكيلو. مزيان غلاظ. حيت كبار وغلاط. هي سير سير خليني لنا هادو. 700 700 با صمان هذا. زوين. طايبه ما كاينش. الطيبة هي المزيانه خيبر كتصبر من داخل. هذه دغيا ما تصبرش بزاف. علاش ما تصبر؟ علاش؟ هذيك غديرها في الثلاجة وتفاح. ايوا والله العظيم لا تفتح. لا والله جربيها مرة اخرى. بغيت ناخذ rideau لداك الشرج من عندي في الكوزينة، فاش كنكون كنصور كيبان ليا الشعا وما لقيتش والو، ما لقيتش داكشي اللي بغيت، ما لقيتوش. هادشي اللي كاين صافي. كاين هاد la couleur هذا جاني فشي شكل هاد الخضيضر ما يعجبنيش، وكاين هاد اللون هذا بحال هكا، بحال هاد الشكل. لقيت هذا شوية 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 بعدا، ماشي داكشي اللي بغيت وما زوينش بزاف بزاف، ولكن على الاقل بعدا راه احسن من احسن من هاد الخضر هذا. هاد الخضر هذا غيطفي ليا شوية، غير بحال غيظلم ليا، وهذاك نقدر ناخذو. هذا عندي الحل في هذا، صافي عندي الحل في هذا، هذا هو اللي بقى ليا نقدر ناخذو صافي. كاين هاد البواطه هادي زوينة، كتنظموا فيها داكشي ديال la cuisine ديال الثلاجة. هادو هما اللي غناخد منهم انايا، حيت هادو ما كيقطعوش التيساع بزاف في الكوزينة، وزيدون انا ما كنتقداش تقضيه بزاف، داكشي كيكون عندي قليل. دير فيها الحامض، المطيشه، الفلفله، الخضرة زوينة زوينة عجبتني. غناخد فيها شي 3. اجي هادي عجبتني، اجي تشوفي هادي كتاخد لك l'espace في الثلاجة كبيرة ياك، هادي كتاخد l'espace في الثلاجة زوينة، منظمات ديال الثلاجة. وخديت انا هاد، هي اللي خديت. غناخد 3، وحده دايرة فيها الحامض وحده مطيشه زوينة ياكي، ولكن هادشي راه ما تكيسو عليه حيت كيتهرس. بنتي اش خدات؟ هذا كبير تبارك الله، تشربوا فيه. عرفتي هاد la couleur كون كان في ال rose غيكون زوين. عندي في ال gris، عندي في هاد الالوان كاملين تاع الدراري الصغار. هذا زوين. المهم واخيرا رجعت للدار، عرفتوا لقيت الحوت، لقيت البصمة اللي كيعجبني، لقيته 35 درهم. تخيلوا كيلو ب 35 درهم، وغلظ منه كبير داير 40 درهم. غير انا ما عجبنيش هذاك الكبير، كيعجبني هذا سبحان الله. وتخيلوا معايا ال merlan ما صغيراش بزاف وما كبيراش، متوسطه، 10 دراهم الكيلو. واش ماشي الحماق هذا؟ يعني 10 دراهم الكيلو راه رخيصة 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 بزاف بزاف، يعني اللي عنده واللي ما عندوش غيتقدى. والخضره ما نقدرش نقول لكم شحال رخيصة بزاف مقارنة بالحوانت، راه ما يمكنش، وبالاسواق الاخرى اللي كنتقداو منها. زعما الانسان اللي باغي يعيش وباغي يمشي مع الوقت راه يقدر يعرف كيفاش، حيت راه ماشي اش غنقول لكم. دابا مثلا زوج ديال الناس غتعطوهم 200 درهم، غادي تصيفطوهم للسوق ولا فهمتوني، واحد غيعرف كيفاش يتقدى والاخر ما غيعرفش كيفاش يتقدى. راسي بغيت تشقى عليا اليوم، جريت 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 ديال بصح، ولكن عارفه راسي من بعد غادي نرتاح شوية وغادي نجلس الارض. اش كاين؟ بدلات الوسه ديالي والكتاب. هيا كاينه تحت هنا ولا في الاخر؟ عرفتي بغيت نوريكم شي لعيبات خديتهم من اسواق السلام، زوينين منظمات. ديال الخضرة، هانتوما دوك الغطايات ديالهم كنت كنقلب عليهم شحال هادي ما لقيتهمش. سيري فاطمة زرات في ديك التلفازه واش ديري لها. لقيت هادو زوينين بالغطايه ديالهم هكا حسن. كانوا عندي بزاف ولكن كانوا عندي عريانين زعما ما كاينش الغطا ديالهم. قولي بعدا كي جاتكم الخاميه يا اختي يا اختي يا اختي، وكي جاتكم الطابليه. راني ما لقيتش شي rideau زعما زوين وداكشي، لقيت غير شوية وصافي. المهم سديت عليكم الشعب باش ما يبقاش يبرزطكم. قلت لكم خديت هاد اللعيبات هادو، خديت ثلاثة اللي خدينا ياك، هاد ثلاثة. وخديت هادو ما كيبينوش، عندي بوطات ولكن عندي transparents كيبينو، هادو لا ما كيبينوش زوينين وعلى قدي. هادوك اللي عندي كبار زعما حتى الناس قلال فهمتو، ماشي زعما بزاف. المهم دابا انت علاش خديتي هادي باش نفهم صغير؟ ندير فيها غير الفلترات، ما عندي وحده اخرى. فين عندك؟ ولا عندي عندي ثلاثة، عندي ثلاثة. هادي ديالاش؟ ديال صافي ماشي ندير. عطاني هذيك شنو مذكرة صغيرة، مذكرة صغيرة كاينة في الآخر. آسفة على الإزعاج ولكن بيها. هادي حتى خليني فاطمة زرعتها تنوصليها. هادي حتى هي خديتها فيها ثلاثة، كاينة الكبيرة كاينة المتوسط، لا فيها غير جوج، لا فيها ثلاثة، فيها ثلاثة. دابا هادي هي الصغيرة ال cute فيهم هي هادي. هادو صراحة خديتهم بحال دابا هادي مثلا ندير فيها المصير الحامض والاخرين ندير فيهم الزيتون وداكشي صافي. هادشي علاش خديتهم هادو صراحة، باش ندير فيهم الزيتون والمصير وداكشي. المهم اللوينات اللي كان كيحسب لينا واش كلهم نفس اللون، هادي الخضر هادي l'orange هادي الوسط، ماشي مشكل ماشي مشكل. المهم انايا واحد الحاجة اللي ما تنقلقش منها وقت ما خرجت كناخذ منها هي هاد البواطات هادو، كيعجبني بزاف لانه باش ما كانوا عندي كنعرف راسي انا غنكون منظمة ديال بصح. هادي فيها النعناع، هادي فيها القزبور المعدنوس، هادي فهمتوا ديال الكرافس، هادي ديال الزيتون، هادي المهم حتى الخضرة. هادو خديتهم غندير فيهم خضرة. هادو راه نقيين، غادي غير نضرب عليهم بواحد المسحة وغنحط فيهم الخضرة. الخضرة ما غنغسلهاش لانني الا غسلتها غتخسر ليا، غادي فقط غير غنمسحها وغادي نستف الخضيره ديالي فيها وصافي. شحال حاجة باقي لي ما تقديتهاش، دزت للسوق مشيت تقديت معكم داكشي اللي صورت معكم، ومشيت لاسواق السلام تقديت هاد الخانيه هادي، هاد ال rideau، هذا الشرجم وهاد البواطات صافي. شنو تقديت العطريه، تقديت باش نصوب الحريره في السوق، خديت العدس، الفول، شنو خديت اخر، خديت الثومه. المهم خديت العطريه كاملة وخديت الخضرة. اشنو اللي باقي لي دابا؟ باقي لي دابا غير اللحم والدجاج وشنو باقي، يمكن الزيتون. مازال ما خديتوش، راني بغيت نولي ندير هذا، بغيت نولي نصوب. اش واقفة حدايا كنتسنى، بغيت نصوب. اش غتسنيني؟ بغيت نصوب سميتو جدول هكا باش نبقى ماشي كل نهار نتلف، نكون déjà عارفه تسيري بحالي، باش نكون اصلا من قبل عارفه شنو غادي نطيب مثلا الاثنين، الثلاث، الاربعاء، الخميس، الجمعة وكذا. المهم السبت نتوما راكم فاهمين. اشنو بغيتي؟ واش هادي؟ سير نختي. فاطمة الزهراء ضربت انا وياها في اسواق السلام، ما كان ما عيطتش لك، انا وياها ضاربنا. هي كتبغي تاكل هاد الزبادي وانا هاد الزبادي كنقول لها راه ماشي صحية، راه ماشي صحية، ما تعذبيش راسك تاخديها، حتى في المذاق حتى في le goût ديالها راه ما زويناش. قلت لها اش فيها؟ ملحة. ما قالت لك كتحس بانها مالحة، قلت لها على الاقل خدي غير هادي اللي كنا كناخدوها فاش كنا صغار، هادي بعدا المذاق ديالها زوين وكطيبي بها اومليت، كطيبي بها البيض ولا شي حاجة كتحسي بالمذاق ديالها زوين. الاخرى فيتال ما زويناش، وفاطمة الزهراء كتموت عليها. انا ما فهمتش شنو اللي كيعجبها زعما. فيتال كتكون موجودة في الحوانت، هذه ما كتكون الا في اسواق السلام. داكشي علاش خديتها وجبتها. صافي خديت الجبن. بالنسبة للقهوة، القهوة اللي كنستعمل ما لقيتهاش في اسواق السلام، قلبت عليها حتى ما لقيتهاش. جبت هذه واخا le goût ديالها مر شوية، le goût ديالها حار، وهذه صراحة ما عمرني ما جربتها، غادي نجربها نشوف باش ما كان غنقول لكم، ما عرفتش يقدر يعجبني المذاق ديالها ممكن. فاطمة نعم. هذا اللي جبتي قلتي بغيتي تذوقيه؟ لا، بغيت ندير في ال goûter. صافي سير. جبت هاد اللعيبة هادي باش ندير فيها قهوة. فين هو هذاك الجاج؟ وعجبوني هاد المعلقات هادو، عجبوني بزاف الشكل ديالهم، جاوني زويونين. هادو من ما فيهمش هاد الزواقات هادو، غير من هنا. هما من هي simple كانوا كيديروهم لينا باش سميتو هاد البطاطا اللي خديت مع البطاطا الحلوة والبصله، البصله هي اللي ما غاديش ندخلها للثلاجه. وباش نكون صريح معكم، انا راه ماشي من داك النوع اللي كيخلي البطاطا على برا، حيت كيقول لك البطاطا ما خصهاش تكون في الثلاجة وداك الشيء، ولكن انا ما كنقدرش. علاش؟ لان البطاطا تقدر تدود لكم وهي برا، وتقدر تجمع لكم الناموس ودير بزاف ديال البلانات خايبين. وداكشي علاش انا ما كنثيقش فيها، كنشدها كنغسلها مزيان من داك التراب وكنمسحها، ولا غير كنسوسها من داك التراب وكنخشيها في الثلاجة باش نتفادى المشاكل. بالنسبة لهاد القزبر والمعدنوس والكرافس، باش نكون صريحه معكم عاوتاني ما غاديش نقدر نقية اليوم لانني فعلا عييت، vraiment عييت بزاف بزاف. غادي نخليه حتى الغدا وغنقيه ونقطعو نديرو في ال hachoir نحطو في ال congélateur باش نرتاح. وقت ما بغيتو غادي نجبدو الكرافس، راه كنبغيو الحريره normal انكم تحطوه في ال congélateur، يعني يتجمد ماشي مشكل. بالنسبة للقزبر والمعدنوس نقدر نحط شوية ناشف في البواطه، ولا اخر باش ما يضيعش ليه، واش ما يخسرش وباش ما يفسدش حتى هو غنحطو في ال congélateur. بالنسبة للنعناع حتى هو غادي نقية، وانا كيعجبني النعناع الملقوم وما كيبغيش يدوز ليا اتاي، واخا تقولوا لي راه ماشي وقت النعناع، لان النعناع دابا يا كيتشرب هو في الصيف والشيبه هي الوقيته ديال البرد، ولكن الشيبة نقدر نشربها في شي صباح بكري مثلا الا كان داك البرد السميقلي نقدر نشربها في اتاي سخونة، والنعناع نشربها في العشية هكايا. الخرشوف حتى هو كيتنقى وكندير ليه سميتو، يا اما كنقيه كنخشيه في الثلاجة، الثلاجة فيها صداع المراجعة خلاك اختي، واصلا ما فياش لي يسمع صداعك. المهم قلت لكم يا اما كنقطعو وكنخليه كيتغسل مزيان بالحامض بالماء وهذا، وكندير معاه الحامض وكنخليه باش ما يكحلش، ولا كنسلقو كندير ليه نص سلقه، ما كنطيبوش بزاف غير كيتسلق شوية، باش ملي كنبغيه كنحتاجو كنبغي نديرو في الطاجين ولا كنلقاه واجد. المهم عندكم شوفوا دابا راه النعناع والقزبر والمعدنوس والكرافس داك التخربيق كامل ولا طرية حتى هي تغدا وغادي نديرها في البلاصة ديالها. والخرشوف حتى هو غادي نقطعو لحقاش راه ما ساليتش، راه الخضرة قبيلات كيف جبتها خليتها في ال chariot وخرجت مشيت نتقدى حوايج اخرى، مشيت لاسواق السلام. المهم جينا درنا الغدا تغديت، عرفتوا راني صافي تسخسخت لان السوق كيسخسخ كيدقدق، نعست شوية ارتاحيت، وملي فقت مشيت لاسواق السلام جبت هذا ال rideau هذا باش نقلب عليه. ايوا صافي المهم ما غاديش يكفاني الوقت، دابا راه واحد الوقيته بالليل عادي غادي نديرو حتى هو في الثلاجة وصافي. بقى لي غير خيزو هو اللي غادي نجمعو في بلاستيك ونحطو في الثلاجة وصافي. غنخلي هادشي بعدا غنردو لبلاصتو ونمشي نرتاح ليا مع راسي صافي حتى غدا ان شاء الله باذن الله. انتم باش تعرفوني راني كنحماق على شي حاجة سميتها القهوة، والله العلي العظيم الا كنعشقها، ريحتها كنشم ونعاود نشم ونشم ونعاود نشم، عرفتي سبحان الله. تخيلوا دابا الليل ما نقدرش انا نشرب القهوة وبركايتي نشم فيها، بركة عليا بركة عليا. حتى الغدا ان شاء الله وغادي نجربها ونشوف le goût ديالها كيفاش داير، حيت ما عمرني ما جربت هذيك.